فنادى في الظلمات، يقول سبحانه وتعالى فنادى في الظلمات يونس بن متى، حتى لو كنت في الظلمات في الشدائد عش الأمل، عش التفاؤل، ولو في الشدة ولو في القسوة ولو في الكرب والحزن عش الأمل دائما، ثق في الله، فوض أمرك إلى الله، توكل على الله. قال فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. هذه كلمة التوحيد، هذه أقوى كلمة تفرج الكرب، هذا مفتاح الفرج. يقول صلى الله عليه وسلم كلمة أخي ذي النور لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، ما قالها مكروب إلا فرج الله عنه، فرج الله عنا وعنكم، وسهل أمورنا جميعا، ويسرها وشرح صدورنا جميعا. رددوا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. جزا الله خيرا من نشرها وغفر ذنبه وأصلح حاله وبارك فيه وتقبله وأسقاه من حوض النبي صلى الله عليه وسلم. إن شرت أجر وتشكر.